ايش بيج؟ محبوسين بالبيت يعني انت صغيرونه، وين ما نطلع احنا لازم تروحين ويانا، ما يصير بعدش صغيرة. هسه انا عندي شغل، اروح للشغل. غير شغل لا تشتغل. سكتي اسكتي اسكتي اسكتي. هاي مو بان، بان تروحين ويانا؟ لا عندي شغل، شغل بابا شغل. اسكتي يلا حبيبي. كاف سكتي يلا كاف. يلا انا من ارجع اخذك وياي. وين تروحين؟ ما تروحين وياي؟ بابا ترى عندي شغل والله. حبيبي حبيبي اعطيني بوسه. كافي حبيبي يلا كافي كافي. يلا روحي بدلي.